مرحبا بكم في مطبخ مريم. سلام بنات، مرحبا بكم في مطبخ مريم، ومرحبا باي مشترك جديد عندي في القناه، ومبروك علينا ال1000 ابوني. اليوم جيت نشارك معكم لا طارت ديال ميلاد على شكل لاير كيك. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم بطريقه اللي مبسطه بزاف. كنتمنى تعجبكم، وما تنسوش تجربوها وتردوا عليا في لي كومونتير. ندوزو دابا للمقادير. وي بنات، بالنسبه للمقادير اللي غنحتاجو في المولي كيك الاول، كنحتاجو 4 البيضات كبار او 5 صغار، وجوج كيسان ديال الحليب، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده، 3 الكيسان ديال الدقيق يكونوا عامرين، و4 الخمارات من فئه ديال 7 غرام، ومعلقه ديال الكاكاو اللي يمكن لكم تعوضوا الكاكاو بالفاني، بساشيه ديال الفاني. بالنسبه للمول اللي غنستعمل هو هذا، كما كتشوفوا عندي الطول ديالو 10 سنتيم، انا دايره في القطر ديالو دابا راني عابره 25 سنتيم. هذا هو المول اللي غنستعمل البنات. دابا نبداو في الطريقه ديال التحضير. كما كتلاحظوا البنات جبت المولينكس. بالنسبه للمولي كيك ديالنا كنجيبو مولينكس، غير مولينكس، ما كنحتاجو لا طراب لا حتى حاجه، هي مولينكس. كنديرو فيها البيض، السنيده، الزيت، الحليب، كنديرو جوج خمارات مع كاس ديال الدقيق، جوج خمارات مع كاس ديال الدقيق، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو او الساشيه ديال الفاني اللي قلت لكم، اللي ما بغاهاش بلوغو شوكولا. وكنديروها في مولينكس كيتطحن مزيان. كما كتلاحظوا خلطنا هي شويه. كنزيدو دابا الدقيق، راه عندي مغربل، كنزيد غير كاس وكنرجع نخلطو مزيان. دابا غادي نجيب شي بول نخوي فيه الخليط ديالي ونجيب الفوي ديالي. دابا غادي انا كنخلط، غنزيد هاد الكاس اللي بقى لي ديال الدقيق، وعادي نزيد داك جوج ديال لي ساشي اللي بقاو لي. ونخلطو مزيان. كيجي بحال لي كريمي، كيجيب كنحاولوا ما نطيحوش فاش كنديروا داك الكاس ديال الدقيق التالي، كنحاولوا بحال ما نطيحوش، خصو يخرج لنا هكا فيه هاد الفقاعات من الفوق. المهم كما كتشوفوا ها المول ديالي غلفتو من التحت ودرت له بابي كويسون من الداخل، ودرتو هكا عالي. من الاحسن نزيدو عليوه، حتى اللي ما عندوش المول عادي كما وريتكم كتزيدو تعليوه. راني شعلته. كما كتشوفوا الخليط الكيك ديالي كنخلطو مزيان. انا كنكب نجيب سباتول كنكبو الخليط كامل ليدنا. صافي بهاد الطريقه البنات. نمشيو نزير هادي من هنا. صافي كندخلو للفران لمده ديال ساعه ونص، وديك الساعات عاد كنحل عليه الفران وكنقلب. كما كتشوفوا الخليط راه واصل لي لهنايا، يعني هادشي كامل خصو يعلى لي. اون فوا كتبقاو تطلعوا عليه حتى تضرب ساعه ونص، عاد بداو تطلعوا عليه وديروا له الشعويات ولا براس ديال الموس وخشيوه حتى لداخل وطلعوه. الا طلع لكم نقي ما فيه حتى حاجه راه كيكون الخليط ديالنا وجد. جبت المولي كيك ديالي من الفران وخليته يبرد وديما وليته، بالاحسن خليوه يبرد مزيان.
بعد يموليوه مسركن. البنات انا درت لهم البلاستيك الغذائي وغندخلهم الثلاجه لمده ديال كما قلت لكم على الاقل 3 سوايع وعاد نبداو نخدموا بهم. كما كتشوفوا البنات هنايا عندي 250 غرام ديال شوكولا بلون وعندي 250 ديال ديال العفوا ديال لا كريم ليكيد. كنسخنوا البنات لا كريم ليكيد مزيان وكنديروها على الشوكولا بلون ديالنا وكنبقاو نحركوه غير بشوي كما كتلاحظوا حتى كيذوب لنا داك الشكلاط مزيان. البنات ما خصوش يبقى فيه الحبيبات ولا اي حاجه، كنخلطوه مزيان يعني غير داك لا كريم ليكيد كتكون سخونه حتى كتغلي فاش كنحطوها عليها كتذوب لنا الشكلاط كما كتلاحظوا معايا في الفيديو. موراها البنات انا راني خدمت جوج ديال الانواع، يعني خدمت هذا وخدمت 100 غرام عفوا ديال شوكولا بلون و100 غرام ديال الكريم ليكيد. كما كنقول لكم البنات كيما القياس اللي ديروا الكريم ليكيد ديروه للشوكولا كما كتشوفوا كنغطيوه مزيان حتى كيقيسنا الشوكولا وكندخلوه للثلاجه يبرد مزيان. كما كتشوفوا ها الكيك ديالنا من بعد ما خليناه برد مزيان لا ديال الفانيلا ديال الشوكولا اللي شاركت معكم. هنايا الكاناج ديالنا كاناج بلون اللي شاركت معكم بالشوكولا البيضاء، وهنايا بنفس الطريقه البنات درت غير شويه بشوكولا نوار. هنا البنات عندنا الفيوتين باش نديرو هذاك القرمشه في لاطاغ ديالنا. انا اخترت ندير الفيوتين وعندي هاد الصوص كراميل اللي ديجا واجد. يمكن لكم البنات تستعملوا اللي بغيتو، واللي بغات تستعمل الفيوتين وما عندهاش كراميل عادي دير نيسلي. المهم البنات نبداو من الاحسن البنات هاد الكيك باش ما يعذبكم شوفوا شي صحن بحال كيدور، واللي ما عندهاش تستعمل زعما صحن عادي ماشي مشكل. المهم نحيد لهم البلاستيك الغذائي ونكملوا الفيديو. بهذه الطريقه البنات كنكونوا وجدنا المكونات ديالنا كامله. كما كتشوفوا ها الكاناش كيفاش خصو يرجع لكم البنات، يعني خصو يرجع كريمي. هانتوما كنتمنى يكون واضح لكم في الفيديو. دابا البنات غادي نبداو نصوبوا الكروسيون الاول قبل ما نبداو بالمونتاج ديال الكيك ديالنا. نديرو الفيوتين القياس اللي بغيتوه البنات. نديرو انا هنا كما قلت لكم نستعمل الصوص كراميل عندي ديجا مشري واجد. يمكن لكم البنات اللي ما عندهاش حتى نيسلي ولا هذا يمكن لك تذوبي غير شويه ديال الشكلاط كحل ولا بيض ولا اللي بغيتي وكتصوبيه يعني بطريقه سهله. كما كتشوفوا كيعطينا واحد القرمشه زوينه في الكيك ديالنا. بالنسبه بنات الكريمه انا ندير ب 150 مليلتر عفوا ديال الكريمه الخفق او الكريم شونتي. انا عندي كريم شونتي هنايا محلى يعني ما نديرلوش السكر. غادي نطلعها ديجا كانت عندي في الثلاجه بارده، غادي نطلعها ونزيد عليها معلقه ديال الكاكاو. كما قلت لكم دابا غادي نزيد المعلقه ديال الكاكاو. انا هنا استعملت الكاكاو والمور حيت انا ديجا قلت لكم بان الكريم شونتي اللي عندي راه حلوه بزاف. كما كتشوفوا البنات هذا هو الخليط اللي خصنا نحصلوا عليه متماسك مزيان. عاد نقولوا راه الكريمه ديالنا طلعت يعني كما كتشوفوا هانتوما. كتبقاو نخدموها البنات خدموها اما على ما تطلع لكم وترتحوا عاوتاني الباطور حيت كاين اللي ما عندوش الباطور زعما يقدر يستحمل بزاف. خدموها ورجعوا عاوتاني رتحوا على ما يرتاح يبرد لكم شويه الباطور عاوتاني خدموها، ولكن حتى تطلعوها يعني بالقياس اللي وريتكم في الاول حتى ديروا لها الكاوبيل.
المهم كيما شفتوا البنات انا درتهم في لي بوش ادوي غير باش تساعدني في الخدمه، يعني اللي ما عندهاش لي بوش ادوي يمكن لك تستعملي سباتو ولا تستعملي غير المعلقه عاديه. دابا نبداو باول قطعه ديالنا. المهم هنا البنات عندنا القطر اللي معودين زعما كامل بينا، كما قلت لكم هنا عندنا القطر كما معودين كاملين بينا كنديروا كاس ديال سنيده مع كاس د الماء. انا هنا زدت لاغوم ديال الحامض، اللي ما عندوش لاغوم ديال الحامض يدير غير دي مورسو ديال الحامض. بهذه الطريقه نبلو الكيك ديالنا مزيان البنات. كما شفتوا انا راه درت سيركل غير باش يجيني معاوط، اللي ما عندوش يمكن له يطلع غير هكاك بلا سيركل، انا غير باش تجيني معاوطه بهذه الطريقه. دابا البنات غنقول لكم لاستوس اللي ديروا باش تغلبوا عليها. غادي تجيبوا البوشه ديالكم او تبداو بالكريمه اللي غديروا في الجناب، يعني باش ما تجيكمش مليطه الكيك ديالكم، ودوروا بهذه الطريقه هذه. وعادي تصوبوها تعاوطوها تلصق لكم البنات كما كتلاحظوا في الجنب. كما لاحظتوا البنات هذا السيركل راه كيساعد بزاف باش الكيك ديالكم تجيكم معاوطه بهذه الطريقه. غنجيبوا دابا الكاناج بلونش ديالنا، غادي نديروها في الوسط بهذه الطريقه. ثاني نجيبوا سباتو ونعاوطوها. غير تبقى البنات نديرو فيها هكا الكاناج بلون. نزيد واحد شويه كما قلت لكم، الطبيقه نديرو فيها هكا الكاناج بلون والطبيقه نديرو فيها الكاناج نوار. نديرو شويه ديال الكروستيون ديالنا، شويه ديال هاد الكروستيون نديرو هكايا في الوسط. حاولوا هاد الكروستيون البنات نديروه في الطبقه التاليه وفي الطبقه الاولى بهذه الطريقه. كنجيبو الكيك ديالنا الثاني. دابا نزيد الطبقه الثانيه ديال الفاني، عاوتاني غنسقيها مزيان بهذه الطريقه هذه. كما كتشوفوا نديرو عاوتاني الكاناج نوار. نجيبو سباتول ندهنو هكايا واحد شويه. واخا تخلط البنات، حيت حنايا علاش كنديروا الكريمه في الجنب غير فاش نطلعوا ما يتخسرناش، يعني ما يجيناش الشكلاط مع الكريمه مع مع الكاناج بلون، يعني باش ما يتخسرناش المنظر ديالو. دابا نزيدو الطبقه الثالثه، حنايا كنعاوطوها البنات بهذه الطريقه. نحاولوا نجيبوا السطح ديالها مستوي.
دابا غنسقيه. شوفوا البنات هذه الطبقه التاليه كما كتشوفوا راه فاش كنشوف الكيك يعني الباقي طالع لي والمول عندي صغير، راه كاين البنات هذه الطبقه التاليه درت فيها كما كتشوفوا البنات الطبقه التاليه درت فيها الكريمه في الجناب، ودرت فيها الكاناج بلون، ودرت فيها الفيوتين، ودرت فيها الكاناج نوار بهذه الطريقه البنات. دابا غادي نجيبو اخر طبقه كما تشوفوا اخر طبقه هي اللي كتكون عندنا من التحت، هي اللي كتكون عندنا لتحتانيه، هي كنخليوها دائما اخر طبقه. كنجيو لهنايا نحاول نبعد هكايا باش تبان لكم، كنحطوها وكنسقيوها مزيان من الجهه الدخلانيه يعني اللي غتكون عندنا على الكاناج بهذه الطريقه. نسقيوها مزيان، نلصقوها مزيان من الداخل البنات باش تجيكم مرطبه، واخا هي ديجا راه رطبه، وكنحطوها على الكيك ديالنا من الداخل في هذه النقطه هذه. المهم بنات دابا كنجيبو الكريم ديالنا كنحاولوا ندهنوه مزيان بهذه الطريقه، كندهنوا الوجه ديالو وكندخلوه الثلاجه على الاقل نص ساعه البنات باش يشد لنا راسو مزيان وما يعذبناش باش نكونوا كنخدموا به. كريمه البنات حاولوا تخدموا بها بارده. المهم البنات معلم عاود حيدت لها السيركل وعاودت لها الجناب اللي كيكونوا ديجا عندنا مصوبين كما قلت لكم كندهنوا الوجه ديالها من الفوق، كنعاوطوها غير هكايا شويه ماشي كنعاوطوها بزاف، كندخلوها الثلاجه تشد في راسها مزيان، وديك الساعات عاد نزيدو باش نليسيوها من الجناب ونديكوريوها. المهم بنات كما كتشوفوا كنجبدوا لا طاغ ديالنا من بعد نص ساعه، انا درت لها نص ساعه، يمكن لكم تخليوها ليله كامله، يمكن لكم تخليوها اكثر من نص ساعه، المهم على الاقل نص ساعه، وكنجبدوها كنبداو نليسيو بلا كريم. في هذه المرحله البنات خاص يكون عندكم واحد شويه الخاطر، يعني كتبقاو تليسيو غير شويه. انا كما غتلاحظوا معايا وما نديرش بحال يعني ما بقاش نليسيها شويه وندخلها الثلاجه ونرجع، حيت انا كنت مزروبه بها، يعني بقيت نليسيها في مره واحده اللي ما مزروباش تليسي واحد شويه وتدخل الثلاجه وعاوتاني تجبدها وتعمر الحفاري اللي بقاو لها، وهكا تبقى ماشيه معاها. انا البنات كما قلت لكم كنت مزروبه بها، يعني ليسيتها بالزربه كما كتلاحظوا معايا في الفيديو. كنتمنى الفيديو يكون موضح لكم الشرح ديالي. كما كتشوفوا البنات راه كنليسيها بشويه، كنجيب عاوتاني سباتول، اللي ما عندوش بحال هاد السباتول يمكن يستعمل مسطره، شريو مسطره ديال 2 دراهم د الحديد واستعملوها بهاد الطريقه هذه. نبقى معها البنات هكا حتى نليسيها مزيان. كما كتشوفوا البنات مع لما ليسيتها مزيان، يعني ما بقاليش داك الحفاري، تشوفوا من داك الجهه الفوقانيه اللي بقى لنا الحفاري هذوك يكونوا مغطين عندنا بالكاناج، يعني ما يبانوش، والسطح هكاك. هنا البنات كنجيبوا كاناج الشوكولا ديالنا كنطلقوه واحد شويه يا في الميكرووند يا في الماماري بشويه باش تطلق لنا، وكنبداو نديرو الدميعات البنات كما كتلاحظوا هي كنخويو، وخصها تجينا دميعه كبيره دميعه صغيره، فهمتوا البنات؟ يعني داك الدميعات ما يجوناش قد. بالنسبه للبنات اللي ما عرفوش يخدموا هكا بلاستيكي يعمروه يجدوه يخدموا بها هكا، يمكن لهم يجيبوها معلقه صغيره ويديروا كانوا شي زليفه ولا شي حاجه ويبقاو يخدموا داك الدميعات، يعني بلا يكبوا فيها بزاف بلا يكبوا فيها شويه حتى يكملوا داك الدميعات كاملين. المهم البنات كما كتشوفوا هنايا جبت واحد شويه ديال الكاناج بلون، يمكن لكم البنات تستعملوا حتى الكاناج نوار، ودهنته مزيان من فوق الكيك ديالي باش يبان لي. جبت هنايا البوش دوي ديالي عمرتها بالكريم وبديت هكا كندير هذا التشكيل هذا. يمكن لكم ديروا اللي بغيتوا البنات، اللي بغيتوا ولا ما بقات لكمش الكريمه ماشي ضروري ديروهم، انا كنقول لكم لا ما بقات لكمش الكريمه ماشي ضروري. هنا البنات جبت الشيته ديالي صغيره وجبت واحد شويه الملمع في الدوغي وبقيت كنديروه باش كيعطي داك البريونس الكيك ديالي.
هنا البنات جبت انواع ديال الشوكولا ودرت هذوك لي ماكارون. انا درتهم مع البنات غير في الدار، لي ماكارون غير بالدقيق يعني غير فورس، ما فيهمش كاع البودره ديال اللوز. لا بغيتو الوصفه ديالهم كتبوها لي في الكومونتير ونشاركها معكم. هنا البنات بديت كنحل لي شوكولا ديالي، النص كنخليها هكاك نوار والنص كنجيب شويه د الملمع وكنزينو، كنصبغو واحد شويه بالملمع باش كيعطيني داك لا بريونس فوق الكيك ديالي. كما لاحظتوا معايا اللاير كيك ديالنا وجد كيجي بنات رائع رائع رائع، و يعني شي حاجه اللي روعه اللي تحطيها في الطبله وانت مفتخره براسك، يعني كديري شي حاجه عارفه انت كيفاش طلعت لك. كما كتشوفوا الطبقات البنات كيجيو يعني بشوكولا وفاني كيجي روعه. يمكن لكم البنات ديروهم غير يعني بمذاق واحد. وكتجي حتى في الحطه كتجي راقيه البنات كما كتلاحظوا معايا. كنتمنى البنات والدراري بنات ودراري كنتمنى تجربوا الوصفه ديالي وتنال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تبارطاجيو، وما تنساوش اللي باقي ما اشترك عندي في القناه يشترك ويفعل الجرس باش يوصلكم كاع الجديد.